عليكم الزلفلاوان. ان شاء الله الفيديو تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. avec ce confinement ربي يستر. ما خلاوناش كاع نخرجوا نديروا nos achats et tout. المهم ربي يجيب الخير وخلاص. voilà voilà، بعض الاخوات طلبوا مني les petits fours. هذه تروح خصيصا لياسمينه، ياسمينه ma chérie، يا بنتي، voilà les petits fours تاعك. رايح نديرها لكم، نديرها لك، ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. انا نديرهم بسمن. نبداو نروح المقادير. عندي كيلو سمن ramolli، تكون هكذا، شوفوا السمن تكون رطبه، لازم تكون ramolli، très ramolli. نجيب مغرف، شوفوا لازم تكون هكذا، شوفوا كيما la pommade، لازم تكون ramollie هكذا. عندي كيلو سمن رطب، كيلو زيت، كيلو سكر وكيلو بيض. البيض تقدروا تروحوا، انا البيض تاعي صغير، خذت لي 5 بيض، 5 ولا 6 ولا ما شفيت واش شحال كسرت. كي يكونوا البيض تاعكم صغير تروحوا حتى ل7 ولا 8 بيضات هكذا. انا درت normalement 5 ولا 6 ولا ما شفيت واش كيفاش شحال كسرت. l'essentiel ديروا كيلا تاع البيض هكذا، كيلا تاع البيض. نشوفوا عندي سعر الكيلا من السمن. كاين يرضو ماشي غير اوري فساره، اوري فساره وري قرار غير قديمة كاع la pommade. الكيلا من الزيت، الكيلا من السكر glace، sucre glace زعما انت تروح انت الكيلو ونص ثوني ثويني كي تحبي السكر. خدمت الكيلا الوزقن من sucre glace، 9 الكيلا نتملالين. voilà نكي غتستخدم la douille تولي متت هات la douille. voilà 9 9 normalement 11 شكل 9 numéro 9 la la ثاي la douille 9 c'est le numéro 9. زعما انت تخدم numéro 9، زعما انت تخدم numéro 12. اروح غير la préparation تتولي انت مكرا كمله سعير داينا الكيلان الزيت، بسم الله، الكيلان الزيت، سعير الكيلان السمنة انا غادي تيلي ramolli. هذا انا نمشي دفا من la pommade لقد تصرف فهمت مليح. دمت كان كما في اليون كنتنا سرسنت في الكوشة كاين مالات شوية القوت سنية مازال نخدم les plaques الكوشة سرسنت شوف الكوشة كان بزاف الحس. سمحوا لي لكم يا يوما غنغ انا نفعل. donc الكيلان السمن، الكيلان الزيت، الكيلان تملالين، هذا يا 5 يا عطيت 5 زعما انت تروح انت ما 6 ولا 7 ملالين. انا روحت voilà هاتايا انا نو الكيله السكر زعما انت تروح داني السكر اما الكيله دوزكن السكر وإلا تحبي السكر روح انت 1 kilo et demi او pardon الكيله une mesure et demie. voilà نكادير بيغا كوينيا اروح ادا هي بالعضيل la maïzena سعير سنات الكيلات la maïzena سنات الكيلات la maïzena. voilà هاتايا شوفوا هنا نكمل. جابوا لي ال citron، راني درت زيت ال citron. je suis très contente parce que نحب القارص في les petits fours هكذا، نحب القارص في les petits fours. donc هنا نكومونسي هذا الربيع هذا je vais mélanger هذا نخلط، رايحة نخلط المقادير. donc عندي كيله سمن ramolli، سمن رطب، عندي كيله زيت، كيله سكر glace، وكيله كيله سكر. قلت لكم السكر تقدروا تروحوا حتى كيله ونص. انا حنا ما نحبوش السكر بزاف في les gâteaux، تجي avec la confiture. ندير شوية chocolat pour décor، donc هكذا خير يجيو سوا سوا برك avec la confiture et chocolat يجيو équilibré quoi. voilà voilà تنربيك regarde تولمت ال mélange مشيت عليه خما غاس la vanille راني غاس zeste ال citron يوضيد القارص la dernière minute. je suis très contente وين يزيد هاتايا. très bien. هذا ثاني بغينا تستخدم ال batteur، تستخدم ال batteur، معليش. ثاني بغينا تستخدم ال batteur، تستخدم ال batteur. سكرني غير voilà voilà. دوك نبدا ندير la première mesure تاع la maïzena. شوفوا ندير la première mesure، voilà première mesure تاع la maïzena. والله ما نحب نطول les vidéos تاوعي parce que déjà la connexion شوية برك، شوية تكان la connexion شوية تكان. بصح شفت بعض التعليقات يقولوا علاش ما ديرناش المراحل et tout et tout et tout. هاي درت لكم، طولت لكم الفيديو بصح ما تملوش. en plus لازم تشوفوها البنات، il faut le regarder لقد تولي jusqu'à la fin. باغا تفق التعليقات شي تخدم شي تسكر، فرج انت la vidéo jusqu'à la fin تفهم بدا شو. voilà et voilà. ما تخمم la margarine وكتي تسا la même le même résultat، وكتي دي تفغرا le même résultat. هذا نوع deux sachets de levure chimique تا كنتي تفهمها. سنات شكاري la levure chimique. voilà voilà هذه دير هكا. ومن بعد نكومونسي ندير la farine. la farine كني كان تقوى ما كنا تزمر انت تتسعدي بدات كثني فيفت الراوي الميني غنقرانيك تحبين beaucoup plus les petits fours، تحبي انت القهوة وسخلط. هذا انا سيا يكتب ربي وقتي تسكنا les petits fours. c'est un autre modèle les petits fours au chocolat، c'est un modèle des petits fours قرنا سنت les négro. ومن بعد كنتي تخدم غير un très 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 joli modèle العليت مليح. ان شاء الله كنتي تخدم غير ما يحيى ربي. كنتي تخدم la recette اللي غادي تبارطاجي غير كنت bien sûr. voilà بالمناسبة دارني كنت نشكر براتي اللي كني غيدي شي عندي commentaires. merci beaucoup pour vos beaux commentaires. voilà ما الا تي كي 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 قالنا كي يشاركوا في فمهم ربي يهديكم. هذا ما كان انا حتى حاجة ما تقيسني، c'est-à-dire هضروا ولا قعدوا كيما نقولوا، parce que راه مولفه les critiques en direct. كنت نقري حتى دوكا راني نقري في البنات، donc نعرف كاع les critiques واش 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 يقولوا، donc normal تجيني normal. donc نبدا ب la farine. شوفوا donc ندير la farine. قلت لكم اذا درتو la margarine ما ماشي le même résultat، ما يعطيكمش نفس كيما نقولوا le même résultat، ماشي le même résultat، ça n'a rien à voir. تاع la margarine وهذه تاع السمن ماشي كيف كيف. 100 c'est-à-dire 190 درجه كيما نقولوا، والو حتى n'a rien à voir avec celle-là تاع مارغرين. تقدروا ديروا هذيك تاع مارغرين، بصح هذه تاع السمن ال goût تاعها وحدها تجي كيما تاع برا، تجي بنينه بزاف، en plus زكية تخرج بزاف. اللي حابة ديرها au chocolat هذا كي توصل لها المرحلة هذه تنقص شوية، ديرها كاكاو وتكمل ب la farine normal. المدة اللي قلت لكم عليه les négro ومن بعد نديرها لكم. هادي c'est un modèle de petits fours، ومن بعد نديرها لكم تجي روعه. اذا حياني ربي نديرها لكم. انا نكمل هكذا حتى العجينة تاعي. راني وقيله هاد الحيلة ماشي كبيرة بزاف. هاد الجفنين مقرثه صاب السطوح اتنا غيدس. bon je passe le bonjour مرة à toute ma famille. voilà وين كي قلنا الجزائر، وين كي قلنا فرنسا. voilà كويس اخوالي la famille la famille ندقلو داغنيا لانه وين كي يعلم بليك عقلي sur YouTube. voilà يسمع يوث قسنطينه، يوث تنقليعه إجماع يقول لك غزران قران. Voilà. Je passe le bonjour à tout le monde. Normalement, c'est bon. نجمع كان ويا. Normalement, c'est bon. باش تعلمت ما تقومنا خاطيه تا كنتي ديني غير كان خممت. Normalement, ان شاء الله c'est bon. تقوم. جمداش طحنا روحي واشو باش كنتي تفغكني شغل la dentelle. اما راه تخدم تسني فيه تسعو la dentelle، تفغ شغل une dentelle باش تعلم ما تلحق خاطي غتعرف انت كاش يطيح غاسو رسالة. ها regardez toujours la douille كنت تلقى c'est bien. Voilà تقوم normalement c'est bon. سرنو شوفو زعما سرنو ما تفغد هاتن la voilà هاتن تقوم très bien. تفغدي العليت تيليك بغانا سخن تاع قوش عاقوشه كسفله غسخن تاع قوش السفلى تسكريت تسويت نكتقرا غير sachet هكايا هاد هي خصني واثيو استخدم papier cuisson هكايا تنجي تروبوزي ماشي ما كان شي حوله باش تصغر راه تنقر بال sachet هاتي تسوف غا ما تشرح سنيوات اختي تسكينه ام كرا تنكمل تاعي كيفاش درتهم في السنيوه. شوفوا هادو تاني دوك نديرهم في ال four يطيبوا ومن بعد نسقهم ب confiture نوليو نشوفوهم في طبق التقديم. شوفوا les petits fours تاعي راهم واجدين، ان شاء الله تعجبكم الطريقة. درتهم simple بطريقة بسيطة جدا. درت la confiture، الا حبت ديروها هنا ديروا la confiture مع الكاوكاو ولا noix de coco تشبحوهم هكذاك. انا ولادي ما يحبوش، يحبوا حاجة simple. هادو تاني درتهم شوفوا هادي حمرتها bien كيما تاع البيع، هادي درتها هكذا بالشوكولا تاني. الا حبت دير noix de coco ولا كاوكاو تزيد noix de coco ولا كاوكاو. راني استفتهم هكذا طريقه بسيطة بسيطة، انا بسيطة احب البساطة. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي les petits fours تاعي. الى اللقاء في الوصفات القادمة ان شاء الله، وصحة عيدكم à l'avance. Restez chez vous.